الح... الحمد لله. يرحمكم الله يا عاصم، يهديكم الله ويصلح بالكم. يا عاصم، عند العطس يجب عليك أن تغطي وجهك بيديك وتخفض صوت العطسة. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا عطس غطى وجهه بيده أو بثوبه وغض بها صوته، أي خفض صوته. وما معنى تشميت العاطس؟ عندما يعطس فيقول الحمد لله، فيشمته أخاه فيقول له يرحمك الله، فيرد عليه يهديكم الله ويصلح بالكم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله، وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله. فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. شمت، يشمت، تشميت. عطس، يعطس، عطسا.